رنوا علي بالليل بيقولوا لي عبود انقتل. الو عبود؟ وانا بعرف عبود؟ اللي هم بيقولوا لي عبود ابن عمتك اللي في امريكا، واترك لك مشوار امريكا. بعدها قلنا لهم بدنا ننكلي الكتيل على البلد، اللي هم بيقولوا لي شي يا اخوي بدك تدفع 30,000 دولار. ضربنا.